السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، الله يدخل عليكم هذا الشهر مبارك بالصحة والسلامة والتيسير يسعد ربي والصحيحه لكم وليداتكم وجميع عائلتكم الناس اللي كتبغيو. المهم البنات، جيت نشارك معكم فطائر ولا مسمنات اللي ديما كنديرهم انا وكيعجبوني. غير بغيت نفكركم، عارفاكم حادقين تبارك الله، عزيز عليكم الشهيوات، حاجة اقتصادية، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم. المهم عندي البنات هنايا دقيق ال force وشوية ديال السميده وشوية ديال القمح بالنخل ديالو. انا كندير ضروري كنخلط يا اما بالقمح يا اما بالفينو. هاد المرة درت السميده حتى هي كتجي زوينة في المسمن او الفطائر. المهم خاص تعجن مزيان، وشوية ديال السكر مليحة، اللي بدير شوية ديال الخميره ديال الحلويات ما فيها بس. انا كندير غير هاد الطريقة البنات وكيجيو زوينين. المهم هي تعجنوهم مزيان البنات وتسدوا عليهم في شي بواطه بحال ما هادي، اولا ديري لهم ميكا وتخليها ترخى مزيان مزيان باش تعطيك العجينة الطوعه كيفاش تكوني تقرصيها. المهم البنات ديروا لي like، خلوا لي شي commentaire زوين. شحال هذا ما خدمت على القناة، والله الا البنات كان نعجز نصور هكا حيت ما كاينش تفاعل، وعرفتوا راه التصويره فيه تماره ماشي ما فيهش تماره، يعني فاش تقضي الحاجة وتحيدي كتبقاي كتحولي الكاميرا من هنا تصاوبي ديك ال ring light، خصوصا انا عندي الكوزينة مظلمة كندير ال ring light هكا الضو ديالها وما كتهزش ليا التليفون خاسرة، كنبقى نحطو هكا فوق شي طارو السكر فوق شي حاجة شي لعيبة هكا باش نصور لكم. وما البنات هنايا عندي خيزو courgette وصدر ديال الدجاج طحنتو مع الزيتون، 2 دراهم زيتون بالعلف وشوية البصله باش يطحن ليا في ال hachoir، وبصله كبيرة هي وشوية القزبر والمعدنوس. بطبيعة الحال العطريه غادي ديروا نتوما داكشي اللي كيعجبكم اللي كديروا. انا كندير غير شوية ديال الخرقوم بلدي وشوية ديال السكنجبير والتحميره عزيز عليا البنات نكثرها شوية. ديروا البزار، ديروا منسمات اللي عندكم هكا، شوية الزعتر حتى هو كيجي زوين بزاف. المهم انا اكتفيت غير هادشي ومليحه وشوية ديال زيت العود وشوية زيت الرومية، خلطتهم بجوج صافي. غادي نشحر هادشي مزيان مزيان والعجينه راهي ترتاح. شوفوا هذيك ال supérette البنات الموف هادي والله الا زوينة، حيتاش كتسدي عليها على العجينة كتزيد ترخى. نتوما كشفتوا لفتها غير شوية وسديت عليها كتزيد ترخى صافي. دابا غادي ندير كريصات، نشكل كريصات ونبدا تنقرص. العجينة ما كتقطعش، غير انا مع كنصور بيد وكان نطرق بيد ويتقطع ليا واحد شوية دايا في التليفون، ولكن قطعت العجينة معليش. المهم راه كتجي العجينة زوينة هكا بالسميده، خاصكم غير تدلكوها شوية وتخليوها ترتاح مزيان. انا راه واخا عجنتها خليتها ارتاحت بما صاوبت هذيك المقيله، واخا صاوبت المقيله حتى هي خليتها حتى بردات، عاد جيت تنقرص وتنصاوب المسمنات هكا على شكل مربعات كما تنديرو المسمن عادي. بهاد الطريقة درت غير زويته عادية، يمكن لكم تزيدوا شوية ديال النشا اولا شوية ديال السميده فيها. انا قرصتها عادي، يعني بسطت الامور ما امكن، درت داكشي اللي عندي في الدار. هي الحشوه البنات راه باردة، جات معلكه وزوينه، تشحرت مزيان صافي بردات. غادي نبدا ان شاء الله. دابا غادي ندير البنات جوج ديال الطرق كما شفتوا في ال miniature ديال الفيديو. غادي ندير طريقه غادي نطيبها في الفران، وطريقه غنطيبها هنايا حدايا في البوطه واقفة. غادي نسبق ديال الفران ان شاء الله، نخشيهم في الفران ونطيب حدايا هادو اللي غنطيبهم في المقله. هادو البنات شحال من مرة شاركتهم معكم في القناة، وراه غنيا عن التعريف كلشي كيديرهم، غير انا بغيت نفكركم الحدقات. راه بعض المرات كيتلف عليك شنو دير الكاسكورت، دابا جاي رمضان ان شاء الله كيتلف عليك هكا دير الفطور كلشي ساهل. هي العجينة ديال المسمن راه كتخرجي بها يعني شحال مشكيل ديال الفطائر، شحال مشكيل ديال المسمن تبارك الله. خاص تكون عندك غير شوية ديال الخاطر ياكم البنات الكوزينة كتبي الخاطر وشوية ديال الوقت. هذا ما كان. المهم البنات جمعتها بهاد الطريقة بحال ما هادي، كنخليها هكا فراغات من الجناب خاوية بحال ما هكا صافي. وغادي نحطها في الطاوه، هانتوما حاطه حدايا هنايا، وغادي نكمل بهاد الطريقة صافي. كنهز شوية ديال الحشوه، وديروا بالكم مع الحشوه لا تكثروا الاولين وتخليو الاخرين بلا والو. بعض المرات كتوقع ليا كنبقى تنهز نحفر ونحط حتى تلقى الاخرين بقاو هكاك مساكن، ولكن هاد المرة ضربت الحساب، حسبتهم كاملين شحال ودرت عيني ميزاني صافي. البنات كندير بحال ما هكا، انتما راه ساهلين تتقرصيهم هكا غير بقرون صباعك، وتتخلي هذوك الفتحات محلولين شوية، واللي بديري شوية زويتين الوسط كديري. انا خليتهم غير هكاك حيت راه مسدودين مزيان وغادي يتحلوا. والطريقة الثانية كنسدهم تنغلفهم. ما تنخليش هذيك الفتحات في الجناب، ما كنخليهمش، كنجمعهم بحال ما هكا. انا عزيز عليا حاجة الفران الصراحة احسن من المقله، والله الا كيجيو بنانين ومقرملين وحاجه كاع اللي في الفران انا كنحماق عليها. يا هكا مسمنات، يا خبيزات الشحمه ولا الشحمه والفلفل في الفران، يا شي كغاتان في الفران، يا شي حاجة اي حاجة غير بطاطا والدجاج كديرهم في ال moule تدخليهم الفران، كيجيو زوينين الصراحين ولذاذين وصحيين. هذا ما كان البنات. المهم غادي نكمل هاد الطريقة. الفران راه شعلته دابا، راه شعلته يسخن، ما عندي شوية الفران ولا ثقيل صراحة. شريت ايتيمات البنات وما شريته حتى سولت وسولت وخممت يعني، ولكن في الاخير ما هو في الاول كان زوين صراحة، عامين وانا خدام فيه مزيان دغيا كيطيب داكشي، ولكن مؤخرا ولا ثقيل لتحت تبارك الله دغيا كيحمر، ولكن ملي كطلعي الفوق ثقيل كيتعطل في التحمر، اللي حمر لك الحاجة الفوق. هذا ما كان. المهم كنفكر نشري واحد تاع الغاز ومازال ما يعني مازال ما اقتنعت، عزيز عليا هذا ديال الضو. صافي غادي ندهنو بشوية البيض، دير معاه شوية ديال الخل عادي بحال ما هكا، اللي تزيد عليه زيت الصوجه. المهم انا قلت لكم درت معكم الوصفة بدون تعقيدات، داكشي اللي عندي في الدار هو اللي استعملت، ما كثرتش عليكم هادي وهادي وهادي وهادي. صافي غادي ندهنهم. الفران كما قلت لكم راه سخون، غادي نخشيها تما بين ما وجدت الاخرين، يعني استغلي الفرصة دي خدمي هكا وهكا، خصوصا في رمضان ملي كتنوضي كتبغي يعني ديري هكا وهكا. المهم هانتوما شفتوا انا راه درت اتاي حدايا باش يطيب، نوجد الكاسكروت يعني طيب هداك الشيء في الفران، نطيب المسمنات هادو اللي في المقله راه دغيا كيوجدوا، حيت غنديرهم صغيورين والمقله كبيرة دغيا غيوجدوا. صافي غادي نبدا البنات نعمرهم بهاد الطريقة، واخا درتهم مربعين غادي ندير فيهم الحشوه ونجمعهم كما تنجمعوا البطبوط هذاك المعمر بحال ما هذيك الطريقة. نتوما راه الطريقة واضحة وسهلة صافي، ولكن غادي نقرصهم فوق هذاك ورق الطبخ حيت صعيب عليكم تهزوهم هكا direct وترميهم في المقله، غادي تشتتوا لكم وغادي ما غاديش يجيو زوينين، كلهم غادي يتحلوا في هذا في القصريه. صافي غادي نعمرهم كاملين هادو باش نشوفوا الحشوه واش قداتني ولا لا، نحاول نفرق عليهم داكشي بهذا بالتساوي ونجمعهم هكا بالطريقة اللي قلت لكم. المهم نتمنى يكون واضح الفيديو. والزيت راه درت فيها شوية تحميره، انا كتعجبني هكا الا كانت شي هكا، الا كانوا شي بريوات اولا بسطيله اولا مسمنات الفران، مسمنه ديال البوطه ديال المقله، عزيز عليا ندير فيهم التحميره يبانو هكا محمرين زوينين. المهم راه جاو البنات عامرين مزيان، ضربوهم غير بشوية باش ما يطرطقوش. صافي وكنلوحهم هكا في المقله بهذاك ورق الطبخ باش ما يطرطقوش ليا. انا غادي نصور لكم في الاخر باش يوضح لكم يعني. المهم هي المبتدئات انا عارفاكم حادقات تبارك الله عليكم وقادات، المهم غير المبتدئات وصافي. هاد الطريقة راه شفتها انايا عند واحد الصديقة من القناة راضية نيو بريدج، تحية ليها من هنا، عجبتني بزاف وقلت انا نجربها وعجبتني والله الا جاو زوينين البنات وخفافين يعني وصغيورين هكا ودغيا كيوجدوا ليك. انا كيطيباتي يعني كنقرصهم كنطيب صافي يوجد ليا كلشي ان شاء الله قد قد. هانتوما البنات كنعاود ندير عليهم شوية زويته اللي درت فيها التحميره من الفوق، كنكحز شي باش نرمي حداهم دوك الاخرين. والمقله كبيرة هكا كتعاون كتهز عليك ماشي بحال المقله صغيرة. ايوا هذا ما كان البنات. نتنساش اختكم واحد commentaire زوين، كثروا كومونتيرات، ديروا جوج كومونتيرات ثلاثة علاش لا، ما خسره والو. وديري partage، صيفطوني اختي في الواتساب في فيسبوك فاش ما صيفطوني انا قابله. المهم بارطاجيو الفيديو. ان شاء الله غادي نبقى نصور معكم دابا فيديوهات، غادي نتحمس واحد شوية والله الا ديما البنات انايا كندير بحال ما هكا شي تخربيقه هكا شهيوه، انا تنقولها تخربيقه شي شهيوه هكا، خصوصا من الجمعة للجمعة اولا هذا اولا هكا في كاسكرو تندير حريشه كندير شي لعيبات هكا، ولكن ما تيكونش خاطر باش نصور، خصوصا ما كاينش تفاعل في القناة. وكما قلت لكم راه كيبغي داكشي الصبر مع كتجيبي ديك ال ring light، انا ما عنديش لانكاسات بزاف في الكوزينة كتعذبك شوية، داكشي باش ندير بناقص ما كنصور من حتى شي حاجة. وكاينين بعض البنات كيحفزوني الصراحة تيقول لي قناتك خدمي عليها راه باقا يعني باقا شوية باقي فيها شوية الحياة. اما راه قريب تموت الصراحة، قريب يحيدوا ليها الاشهار وقريب السوايع راه نخافضوا بزاف. ايوا هذا ما كان البنات، هانتوما راه قريب يطيبوا ليا. خرجت ليا هنايا 13 كريصه هكا 13 مسمنه. والاخرين راه في الفران ما عرفتش شحال، 9 ولا اكثر. المهم انا غن partager معكم ان شاء الله كلشي. اتاي هو كيطيب تتشحر، ندير ليه شوية النعناع والكاسكروت واجد. هانتوما شفتوا هذوك الجوج درتهم على شكل بريوه، والله الا البنات جاو واعرين، عجبوني بزاف. عرفتي كتقرملوا ما نقولش لكم، بحال بريوه طويلة لينين طوال بحال ما هكاك. هانتوما راه جاو مقرمشين وعامرين من الداخل، تيجيو زوينين. اصلا راه واحد الفيديو راه حطيت معكم بريوات غير بعجينه ديال المسمن، الا رجعتوا للقناة لداخل هكا اللور غادي تلقاوهم تيجيو زوينين. صافي البنات، هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، شاركت معكم جوج ديال الطرق، المسمن او الفطائر. ما تبخلوش عليا بال partage كما قلت لكم البنات. نتوما شفتوا تيجيو خاويين، انا طحنت صدر ديال الدجاج ودرتو فيهم. ممكن لكم نتوما ديروا اي حشوه كتبغيو، انا هذه هي الحشوه اللي كنعتمد عليها بزاف في رمضان، فيها خضيره صحية وتا الدراري تياكلوا الخضرة هكاك، تياكلوا خيزو courgette بصيله، فيها زيتون مقطع، فيها كلشي. صافي هذا ما كان البنات. ودابا اتاي وجد هو تشحار مع شوية ديال النعناع. دابا ولا النعناع زوين، اما فاش كان هكا في شهر واحد وهذا كان النعناع بدا تيخياب، اما دابا ولا تيرجع زوين، الريحة فيه مجهده تبارك الله. هذا ما كان البنات، نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. نتمنى منكم التفاعل والتفاعل والتفاعل. يلا خليتكم على خير وعواشر.